مرحبا بكم، واضح دار داركم. الشيرات ما ديروش الأمان، يرفدوا قلبكم يا ويدي عثمان. قالوا العهدة الخامسة شابة وتجي عليا. كثرت الهضرة بزاف، تزوجت درت حاجة حلالة. ربي ما حددش الزواج للمرأة، ما قالش 4، ما قالش 5، ما قالش 10. يبغى يهدر هدر واللي يهبني له bloque. بغيتو نخليهولكم عيبوسوا عينيكم، نتوما سير بهابيل الهادي مستحيل. بغيتو نخليهولكم. شابة وردة عادية، أم لبنت وولد وربة بيت الحمد لله، برا مغنية وفي الدار مرا تاع دار. أنا تاع ال public، أنا تاع صحاباتي، نخرج الزنقة ندير ال marché كيف الناس. أنا عادية، ماشي دايرة روحي بلي star ولا مغنية ولا دايرة روحي normal. كان عندي موهبة وعارفة روحي بلي غادي نوصل وندير اسم كبير، c'est pour ça que كنت باغية نكمل الغنى تاعي. bien sûr كون ما يكونوش الاعداء والاعدياء ما تكونش العالمية، او هما بروحهم كي ما يكونش فنان كبير ما ينجموش يديروا la clash، parce que ما يسمعوا، ما كاش اللي غادي يدخل عنده يدير la vue. بصح يلاقي عاير واحد اللي دومونداوه الشعب واللي راه marche باش هكا يديروا له vue. تيريتو عليا وما نجمت لكمش. les projets تاوعي عندي بزاف les sorties في partout، كل خطره وين، وعندي دوره حول العالم، programme كبير ان شاء الله، و les festivals toujours الحفلات انا معاها. طبطبوا في بابي مرحبا بحبابي، كلشي واضح مع واضح، شغلو ما انتي تغني ويعطيه.